مرحبا بكم متابعي قناة توكي انجلش في هذا الفيديو الجديد. السلام عليكم. اليوم كنت نقرا في عدة مقال في نيويورك تايمز على واحد سلانج وورد اسمه تشوغي. تشوغي هذا اخترعته واحد المراهقة في لوس أنجلوس، هي سوفتوير ديفلوبر اسمها غابي راسن. روح شو نقرا لك مقطع من هذا المقال في نيويورك تايمز على وش قالت هذه غابي راسن. شوفها. She said she started using the word back in 2013 في 2013 while attending Beverly Hills High School. كانت في بيفرلي هيلز، كانت في الثانوية تاع بيفرلي هيلز. أيوه she wanted a way to describe people who were slightly off trend. كانت باغية في 2013 كانت باغية شغل تديسكرايبي، كانت باغية توصف ذوك الأشخاص اللي ما كانوش على مود، فاهم؟ They were off trend. But she couldn't quite come up with the right term, so she created her own. قال لك ما صابتش كاع تيرم، ما صابتش كاع يعني كلمة باش توصف هذو الأشخاص في 2013. قال لك أما لا she created her own. قال لك صنعت هذا slang term يسموها تشوغي. ثم وش معناتها تشوغي؟ تشوغي basically هو term يعني يستعمل لوصف الأشخاص أو الأشياء اللي هما يعني slightly off trend، يعني ما يتبعوش، ما همش على مود، إما أشياء أو أشخاص. تشوغي. ايوه هذا مكان. ايا دروك نتوما قولوا لي ايش هم الاشياء ولا الاشخاص اللي تشوفوهم يعني تشوغي، وذكروا لنا اياهم في the comments down below. Bye bye. Thanks for watching. Please support me by subscribing to the channel, hitting that like button and sharing the video.